السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حلقة اليوم كيف ما كيعرف الجميع حاليا كتر بزاف هاد الرواح، الكحة، السخانة، مهم بزاف الحوايج. غير واحد الحاجة بغيت نشير ليها بالنسبة للأطفال الصغار اللي كيعانيو من السعال الجاف أي الكحة الخاوية. حاولوا تعطيهم هاد السيرو، راه مزيان، واخا غالي شوية، داير تقريبا شي 80 درهم على ما أظن، 80 درهم اللي داير، ولكن راه مزيان وكيقدر ياخدو حتى الكبار. غير بالنسبة لهاد السيرو سميتو فيتو بوليس. هو محلول للشرب، مكون من مستخلصات طبيعية. هاد المستخلصات اللي دايرين فيه كاين كصمغ النحل والإيكناسيا وعسل الأوكاليبتوس وفيتامين سي والزعتر وأوراق وزهور البقولة. يعني مزيان هاد السيرو، كيحسن الراحة التنفسية وتلطيف الحلق وتعزيز النظام المناعي للجسم. غير هو بالإضافة مكمل غذائي، يعني ماشي دواء، هو مكمل غذائي يعني وليس بدواء. إذا حاولوا تعطيوه للأطفال ديالكم، وراه يمكن حتى الكبار ياخذوه. غير واحد ملاحظة، يعني انت ملي كتمشي عند مول الفارماسيان يقدر كتقول ليه بغيت السيرو صافي، يعني السيرو ما كتقولش ليه واش فيها كحة جافة ولا كحة عامرة. بالنسبة لهذا السيرو خاص فقط السعال الجاف، وراه كيتخاد تقريبا مدة 5 أيام، يعني واخا كيفوتك السعال بقى مستمر، يعني حتى تكملو كامل. والله يشافي الجميع، والمرجو الاشتراك في القناة باش تشجعونا ونبقاو ديما نجيبو لكم الجديد. وإلى اللقاء في حلقة جديدة.